الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. ويقول الله تعالى في موضع آخر: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أيها الضيوف الكرام والأساتذة العظام والإخوة في الله، أحييكم بتحية الإسلام، فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني ويسعدني أن أقف أمام وجوهكم المتلائلة لكلمة قاعمة عن فضل العلم وأهله على مسامعكم الطيبة. إخوتي في الله، لقد اهتم الإسلام بالعلم اهتماما بالغا واعتنى به اعتناء كأبها، فبالعلم يعرف الإسلام عن الكفر، وتعرف التوحيد عن الشرك، ويعرف الحلال عن الحرام، ويعرف الحق عن الباطل. لذا رفع الله شان العلم وأهله، حيث يقول الله تبارك وتعالى: يرفع الله الذين أوتوا العلم منكم درجة. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين. فهنيا للعالم والطالب العلم بهذا الحديث عظيم. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم بذنب ما يصنع. وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العابد على العابد كفضل الكامل على ليلة البدر سائر. وقال الله تبارك وتعالى: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين. ولذا أمر الله عز وجل حبيبه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين. فبالعلم يعرف الإسلام عن الكفر، وإن الفضل عن العالم على العابد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وقال تبارك وتعالى: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدعو به آخرين. فكل من طلب العلم فهو في سبيل الله، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن من ترك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. هذا ما عندي، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.